ما لقينا حدا سيدي. بحال دخلت عليكم او احتمت فيكم بتخبروا اقرب مخفر، مفهوم؟ ايه شو عليه شو عليه، بس من بعد اذن جنابك شو عامله هالصبيه؟ سارقه 25 ذهبية. بأمرك سيدنا، بأمرك.